لا صدق ليش؟ عيد عيد والله. يلا 1 2 3 ابدي. انا اسمي امين عبد عجيل حسين الحمداوي من سكنة مدينة الصدر، قطاع 1. انا عمري 6 سنوات، كان عمري 6 سنوات او بالفصحى كان عمري 6 سنوات. وانا جبت غرفتي 4 ب4 ب4 ب4، جبت اقراص مال بروسلي مال فاندام مال جدلي. انا دربت نفسي وانا سويت نفسي بطل، اعتماد على النفس الحمد لله. يعني ما رحت المدرب وقلت له دربني، ولا رحت القاعة وقلت لهم اريد اتعلم منكم، لا، نفسك بنفسك. اي هذا الشيء انا ما سويته، بس لكن انا دربت نفسي وانا سويت نفسي بطل، اعتماد على النفس. اشوف براسي شلون اسوي حركات اسوي مثله، فان دام شلون اسوي حركات اسوي مثله. دقيقة عمو، جيت لي شلون اسوي حركات، جيت لي شلون اسوي حركات، جيت لي اما طب اشوف انا احفظ اسوي، يعني كلهم طبقت عليهم. عافية، ما حد دربني. خوش. واني سويت نفسي بطل، اشوف براسي حركات اقوى شيء اسويها، احاول اسويها، عندي اصرار، يعني عزيمة حلوة اسويها. يعني عندي ثقة بنفسي انه انجح بان اسويها، وبالفعل اسويها وانجح. طيب.